عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هركب في الافيو ان شاء الله كاسة شاشة والكاميرا. هنفك، طبعا معيش حد يمسك التليفون، هنفك ونرجع تاني. كده احنا هنركب الشاشة دي 10 بوصة في الافيو بالفريم بتاعها. نعمل تيست كده، نجرب التركيب. يا عيني مصنع 10 بوصة في افيو، نركب ونرجع. كده احنا ركبنا الكاميرا اهي، كاميرا دبل بيس. شايفين يا جماعة؟ مفيش سلكة تتشاف، ده الشغل ولا الهوا. نركب ونكمل تركيب ونرجع تاني. نفتح علبة دي بتاعت الشاشة يا جماعة، مش الفريم. الفريم غير الشاشة، دي علبة الشاشة. نفتح كده دبل بيز، نشوف محتويات العلبة. فيشتين كهرباء وسماعات وفيشة الفلاش، وفي جنبين بيجي معاها وده الضمان. ده تبع الشاشة مش الفريم. الفريم لوحده، ده اللي بيجي جوه العلبة. هنركب ونرجع تاني. هنفك الكلبسات دي. هذا كلبسة 2 3 4، هنفكهم عشان يركبوا هنا. واحدة هنا واحدة تحت اهي، واحدة الناحية التانية، ونرجع تاني. واحنا بنركب الفريم، بنركب دول معاهم. واحدة هنا، واحدة الناحية التانية. ونربط. كل حاجة تربط على ابوها. الناحية التانية اخر مسمار. ابرتين عشان يركب على الفريم ده 10 بوصة. كلب الفلاش اهو بره، يركب في الدرج هنا ونركب. هذا الكاسيت 10 بوصة في افيو. علبة كرتون. ها
انجز يا ميشو. هنا الكاسيت. انجز انت وريع ولا عسل. بقاء الشاشة. السكر اللي بيقول شيل. ونجرب الفلاش. كده احنا هندوس كده نشغل فلاشة. طبعا مفيهاش كده. شايفين الصورة يا جماعة؟ افيو على الفلاشة؟ على الفلاشة. يا فيديو. ماشي نعمل كده ونقلب. ممكن نشغل الميرور لينك. نشغل الميرور لينك ونرجع تاني. نشغل الميرور لينك. اثناء استخدام التطبيق. سامعك. كده احنا كده الموبايل على الشاشة. موبايل على الشاشة. انت بتستخدم هنا كده؟ ايوه يا باشا دوس اهو. بص شايف بص بقى. وممكن لو عندك انت تدوير. فين التدوير هنا؟ تدوير الشاشة. ايوه عشان الكابل دوت. شايفين يا جماعة القايمة اهي. ممكن اقلب من هنا او من هنا ومن هنا. ايوه تمام. وده كان الكاسيت 10 بوصة في افيو. 10 بوصة في افيو. انا معكم محمد عديجي. وبعد ما ركبنا الكاسيت نحط عشان نحاول النشر. نسأل الاستاذ احمد. ازيك يا استاذ احمد؟ الحمد لله تمام. صون طيب. انت طيب. ايه رايك في الكاسيت اللي ركب في الافيو دوت ال 10 بوصة؟ تمام جدا بصراحة، يعني شغل عالي بصراحة ما شاء الله. والكاميرا؟ لا الكاميرا برضو تمام، يعني برضو شغل عالي. طب ممكن نجرب الكاميرا كده؟ تمام بسم الله ما شاء الله. لا جميل كده الكاميرا زي الفل. طيب والشاشة؟ لا والشاشة برضو تمام، والكابل بقى تنقل من الحاجات اللي شغالة على الموبايل على الشاشة اللي هي الاوتو لينك. حاجات. لا شغل عالي بصراحة ما شاء الله. مبروك عليك. الله يبارك فيك. كل سنة وانت طيب. انت طيب حبيبي.